بابا شوفي شو بكي؟ سامي انتصر علي. يا الله منك يا ماما، رح يوقع قلبي. امي شو بدنا فيه نحن؟ شو بدنا فيه؟ كل رجال مثله هو عدوي. طيب رح غير ثيابي وبرجع لك. هداك اليوم شفته على الدرج، بتعرفي شو قال لي؟ قال لي انه انا مريضة، وانه ما بده مرته تصير مريضة مثلي. ما بيعرف انه هو المريض. كل الرجال مريضين. بكفي ماما بكفي، تصطفل منا لجوزها، بعدين حاج تشربي هلا معدتك بتجعك. دخيلك ما ضل بالعمر اكثر ما مضى. ماما بوس ايدك، هذا الكلام ما بدي اسمعه منك مرة ثانية. رح تندم يومين. يومين وبزبدة ورح نسمع ضحكته هو والست شغف لعنا. الله يلعن الجنس شو عاطل. لك تقبرني يا عمري، رفعت لي راسي قدام رفقاتي، الله يخلي لي اياك يا رب. حبيبي انت يا عمري. لك والله هلا حتى طعمة السيجارة بتصير غير. ان شاء الله ما بتدلع السيجارة. دخيلي. وهلا صار دوري غنج حبيبي، شو بتحب تشرب يا عمري؟ ويسكي، قهوة، زهورات؟ ما بدي شيء، شو رأيك نطلع نسهر؟ ايه أنا اللي بطلع بسهر. طيب خليني أقطع لك فواكه. دكتور بشيني ما بدي شيء، أعملك أنت أحلى فواكه، روحي. حبيبي حبيبي، أنا كثير بحبك يا بيبي، وبحب الذهب كمان. وحياة عينك لضل جيب لك ذهب ليصير عندك 5 كيلو مثل ضرتك أم خالد. أيوة لكن يا عمي ضرتي عندها 5 كيلو ذهب، أما أنا بتجيب لي هالكم اسوارة اللي فرحان فيهم، ما في عدل. وبعدين أنت عم بتخالف الشرع كمان. أموري عم تزعل، تقبش قلبي.